السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله ن partager معكم اشنو خديت من عند مول ماكياج، مشترياتي في الميكاب. غادا ن partager معكم. اول حاجة البنات اللي خديت هي هاد نيفيا المعروفة، كريم واعرة البنات، سواء الجسم اليدين، صراحة غزاله البنات. هذا خديت البنات صابون دوف، خديت البنات الماء ديال الضفار كيحيد ال vernis كيف كتلاحظوا، خديت الحجم الكبير. خديت البنات هاد ال vernis، صراحة عجبني اللوين ديالو خديته. خديت البنات هاد العكر، انا نفتحو لكم البنات باش تشوفوه. هانتوما البنات لونه خطير. هذا هو اللوين ديالو. خديت البنات هاد العكر اللي كيجي في الاحمر، حتى هو البنات راه زوين اللون ديالو خطير. هانتوما البنات هادشي البنات راه كامل جربتو عنده. نيت خديت البنات هاد العكر الاخر، حتى هو اللون ديالو غزال. هانتوما البنات ها الاخر راه كاين فرق، واخا كيبانوا لكم البنات بحال بحال، ولكن راه كاين الفرق. هانتوما البنات. وخديت قلت لكم البنات هذا اللي في الغوج، صراحة لويناتهم غزالين. خديت البنات la base ديال الضفيرات، خديت هاد gloss في هاد اللوين حتى هو. خديت البنات هاد القلم ديال العينين. ديما كتسولوني على la marque اللي كندير، كل مرة البنات الماركة اللي عجبتني كناخذ منها، يعني ماشي عندي حاجة محددة، ديما عزيز عليا نكتشف الجديد واللي عجبتني كنولي ناخذها. المهم البنات هانتوما هاد القلم راه ضد الماء كيف كتلاحظوا، ضد الماء راه مكتوبة، زوين العينين. بالنسبة للثمن ديال هذا البنات 40 درهم. هادشي البنات راه عند مول الجملة، يعني ثمن ناقص. خديت البنات هاد ال vernis اللي كيجي في الغوج، هذا الرقم ديالو 96، كيجي في واحد اللوين اللي غزال البنات. ايوا البنات هادو هما مشترياتي، كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم.